السلام عليكم. بداية المقطع صلوا على محمد وآل محمد. اليوم حبيت اسوي حلا. هاي عجينة البف. وهاي زبدة الفستق. وعندي هنا شكر. وهذا حليب. خلينا نبدأ بيها. وهيجي تكون كاملة. نكملهم كذا ونرجع لكم. بس إذا ما عندكم زبدة الفستق استبدلوها بالمربى، أي مربى عندكم، وإذا ماكو مربى نوتيلا. هاي مربى الفراولة. وهيجي كملنا كل الكمية. هاي سويتها مربى فراولة، وهاي سويتها زبدة الفستق. نجي هسه ندهنه بالحليب، وورا نحط فوقها الشكر على الوجه. بس بالبداية نسيت شغلة، كل لازم نشرح الوجه هيجي هيجي شرحه كله وراح ارجع لكم. وهاي بعد ما شرحته نجيب الحليب نحط عليه، وبنتي تبكي ما تخليني اشتغل. تعال وهيجي كملناه كله. ندخله للفرن. هذا الشكل النهائي. أتمنى يكون عجبكم، لا تنسون تدعموني باشتراك ولايك وتعليق حلو مثلكم. أشوفكم مقطع ثاني، مع السلامة.